really kind of want. على رأي الليل اللي مكتوب على الجبين لازم تشوفه العين. ناوي على ايه؟ خلاص مفيش فايدة، هكمل للآخر. يعني يعني عذاب الجواز ولا ذول الطلاق يا تخرين؟ دول أهلي اللي هم أهلي، نظرتهم ليا اتغيرت، بقيت عاملة زي الحمل والهم اللي شايلينه ليل ونهار، غير إننا عايشين في بلد فاضية بتشغل نفسها بالكلام، وأنا بقيت عاملة زي الكوباية المشروخة اللي مش ناقصة كلام. الست المطلقة يا تخرين عاملة زي لعبة النشال في الموالد اللي كل البنادم متصوبة عليها. بصي يا نورة، انتي استعجلتي في الجواز عشان خاطري انا، بلاش تستعجلي في موضوع السفر. جدع ده ما عملكيش حساب وانتي وسط اهلك، هيعملك حساب في الغربة. هو يعني الستات اللي سافروا مع جوازهم السعودية ولا غيرها كان حصل لهم ايه يعني؟ اهو اللي بيجرى عليهم يجرى عليا. انتي كده بتظلمي نفسك، بلاش تخافي من الطلاق قوي كده يا بنت. انتي حلوة، وبعدين احنا الحمد لله رب العالمين سمعتنا زي الفل، امك ست طيبة وابوكي راجل صالح وعاطف كل الناس بتحبه. ان شاء الله ان شاء الله ربنا هيرزقك باللي ينسيكي همك ويسعد لك ايامك. خلاص يا تخريت، محدش عارف بكره مخبي ايه، اهو اسافر بلد جديده واشوف ناس جديده. والله انا حسب ما بسمع هناك محدش بيشوف حاجه خالص، وخصوصا الستات. انت بنت الرسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام، مش انت ربنا كاتب لي اني احج ولا اعمل عمره؟ مين عارف، اكيد ربنا يكرمني وابعت لامك وابوكي عشان يحجوا بيت الله. مش هيحصل حاجه يعني لما الواحده تيجي على نفسها كام سنه وترجع وهي مرتاحه وعندها اللي يكفيها. يا هبلة. هبلة ليه؟ عايزة افهم. عشان الكام سنة اللي بتقولي عليهم دول احلى سنين عمرك يا نور، سنين الفرحة والبهجة. البني ادم ان كان راجل ولا ست بيبقى عامل زي حجر البطارية، كل يوم كهربته بتنقص حتى لو مشتغلش. هو بقى مقدر ومكتوب. طب قولي لأخوكي عاطف. اشمعنى عاطف؟ عشان هو اخو البنات وهو الحماية وهو اللي عاملنا هيبة وقيمة وكرامة. ما عشان كده عمري ما هاخد رأيه أبدا. أنا مش فاهماك يا نوار. عشان اللي ناوي يعمله بعيد خالص عن الهيبة والقيمة والكرامة. أمال ليه علاقة بإيه بقى؟ بالستر. عارفة الستر؟ عارفاه، إن الواحد يعيش مستور وعنده اللي مكفيه. لأ، أنا مقصودش النوع ده من الستر، أنا أقصد الستر اللي بتخبي بيه همومك، تبقي طهقانة ومش طايقة عيشتك بس بتضحكي وبتبتسمي
عشان تباني قدام الناس انك عايشه في هنا وسرور، تبقي مجروحه وبتنزفي والالم بيعصرك عصر، مش قادره تقولي اه. نامي نامي، ابوك وامك هيفرحوا قوي لما يعرفوا اللي انا ناوي اعمله.